ندرك الحيدر اسد وابن الاسد شبله، ايش معنى عباس اختلف طالع اسد مثله؟ الله، حلو حلو حلو. بكربلاء عرفت القصد والغاية. اي. ليش من زغرك تحب الراية؟ الله. اي. ثار روحك على الوفا مرباي. صدق. حتى من توقع على مسنايه. أي. حسينك يشوفك عدل بالرايه يا عباس. الله الله، حلو. من ساعتك وانت طفل يا ابا الفضل حساس، وللخوه حاسب زير. هنياله بيك حسين. حلو. صرت راعي الاولى وانت صغير. شاشة وصفك وانت من زغرك كبير. صدق. يا قمر هاشم بعد قلش تصير اخو زينب والغضنفر والظهير، سقاي سبع القنطرة يا صاحب الراية، كافي العضيد وقسوره القابك هواية، شنعده وحده اثنين. الله الله. يا بيك حسين. حلو. انا ما سامع سبع على القنطرة. منه تشرد خيل وقت الزمجر. صدق والله. يذكر القرآن بس القسورة. من هو فرت حمر مستنصر. صح. وأنا أعتقد هذا الورد في محكم التنزيل. يعنيك يا المعنى كسد بس سبع بالتأويل. الله. لا يقلك الاسمين هنيال بيك سبع أسد اثنين يلوقن. طين واحد مثلك بوقت الصبا. زين. خزرت عيونه صواعق لاهبة. الله. واعترف لك مالك بهالمرتبة. من ردت سيفك يحيد تجربه، بالنهروان من اعترض وانت صبي الشارك. من خزرتك كفو التعظ حين اعترض مالك. وما شالت الرجلين هنياله بيك حسين. الله الله. على العباس اذا رايد تهو، هاي رسالة كل مهاوي للعراق. على العباس اذا رايد تهوس بس شرط بزماط. ومن بين الحكي تختار كلماتك الحيل ان شاء الله. الله. وعلى الرباط ما وصيك ملح الهوسه بالرباط. الهوسه الما تتوالم ويا عباس تغث حسين. الله، حلو حلو حلو. صدق. ايش ابو علاوي؟ الله يعيش. سنت يا ابو علي. الله يعطيك العافية. خوش حكي.